عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا منتظر، رجعت لكم من جديد. اكو بعض المتابعين طلبوا مني شلون اسوي حساب ديسكورد، فهسه راح اسوي قدام عيونكم حساب ديسكورد للجوال. اما للكمبيوتر سووا من الجوال، روحوا على قناة القيادة تساعد ودخلوا على مالت الديسكورد، وبعدين تقول لهم شلون نسوي حساب ديسكورد، وهم يعلموكم شلون تسوون حساب ديسكورد على حاسبة. فهسه راح نبدي. هسه من هنا ندخل، هنا لازم تختار رقم على مود يجي الرقم الغير هاتف. بس هسه لازم شلون نحوله، هذا رقم عراقي. دورون على العراق اذا انتم من اي دولة، شوفوا شنو اسم دولتكم وحطوها. بس انا دا اسوي بالعراقي. هاي العراق تحط. نسيت اقول لكم هنا ما رقم، اذا حطيت رقم هنا يجي لغير جهاز فتاخذ الرقم. زين هاي مالت الايميل، تحط ايميل الجهاز الغيره، يعني مثل هذيك، بس لازم تحط الايميل ما يعني عشان افهمكم اياه ايميل اي. بعدين تاخذون رمز وتحطوها. فهسه نشتغل على مالت الرقم. اذا طلعتكم هاي علامة المفتاح فلا تحطون الصفر، 077، ترى انا دا احط رقم مال غير واحد، يعني صديقة دا احط رقم مال صديقة مو مالتي. 0232363. لا هذا حسابي. فهسه راح اسوي لكم من غير جهاز. 7 8 4، والله ما اتذكر. فهس شنو السالفة؟ لا خل اسوي علامات الحساب على هو انا هسه شوي وارجع على حسابه هذاك. 07730232363. انا ليش احط الصفر؟ والله دا انسى. لازم نحط هسه صورة مال بزونة، بس هذين الاثنين صور بزونة اقبل. فهسه راح اروح اشوف الرقم وارجع لكم. إذا طلعت لك علامة الغلط يعني لازم تروحون على مالت الإيميل. بس هسه أنا ما أعرف أقرأ إنجليزي، فهدوس هاي. حولنا على الإيميل بسرعة. أحط إيميلي واسمي منتظر. Password، هاي شي هو ما حد يشوفه. هسه العمر لازم اقل، يعني بد على عمر ابوكم امكم حطوا. بس انا هحط مايو. فدوسوا هاي. اهو يمكن تطلع الغلط. يا جماعة وإذا ما صارت لكم يعني واحد بايق حسابكم، هستوني تذكرت، يعني واحد بايق حسابكم، يعني هسه أنا مبيوق حسابي مرتين، هذول الاثنين. فهسه راح أحط الرقم مرة لخة، 7 7 3 8 3 3 6 3. راح نجرب مرة لخة بلكي تصير. حط بزونة، لا لا حول الله. ارجع. ليش دائما طلعني بعد بزونة؟ فشي ماكو. فاروح اشوف الرمز. يعني باقي، بس اذا ضبطت وياكم شو اسمه قولولي بالتعليقات. فهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد. نسيت اقول لكم اذا تريدون تسووها بدون ايميل او تريدوها بالايميل، بس لازم هنا تحطون رقم الهاتف اول شي او شو اسمه. فهسه انا حطه، لا مو هذا ايميلي، ايميل هذا، لا اطلع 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 077. هاي الطريقة الثالثة، شلون تذكرت سويتها من حاسبة اتذكر. هنا تقول انا نسيت ال password، اذا انت ناسي ال password قول انا نسيت ال password. فدوس هاي هاي هاي، دوس هاي. شوف الرمز الثاني بس ثواني. اني هسه صار عندي glitch. فهنا وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسوا ال like، اشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد. فهسه انا علمتكم، بس انا دا يصير عندي يعني شو اسمه glitchات، ما دا تضبط وياي، وباقين حسابات الاثنين. شو اسوي؟